السلام عليكم ورحمة الله. معكم زيد من قناة كهربجي، وأهلا وسهلا فيكم بسلسلة الجيمات. اليوم رح ناخذ الأسئلة من سؤال 36 لسؤال 40. إذا كان في عندك أي استفسار اكتب لي بالتعليقات ورح أرد عليك في أسرع وقت ممكن. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. من دون أي تأخير يلا نبدأ. بالسؤال رقم 36 بحكي لي إذا x و y أعداد وكان x ناقص y بيساوي عدد فردي، فأي من الخيارات التالية هو صحيح؟ عندي x ناقص y بتساوي عدد فردي، فعندي راح يكون ثلاث خيارات اللي هو x و y يكونوا أعداد زوجية، وراح يكون عندي خيار x و y يكون أعداد اللي هي فردية، أو x و y واحد يكون زوجي والثاني يكون فردي. بالنسبة ل x و y يكونوا أعداد زوجية، إذا كانت عندي x اللي هي m و y اللي هي n، فرح نفرض إنه أعداد زوجية الاثنين، فبطلع عندي 2m و2n، لأنه كل عدد زوجي بقسم على 2. فلو طبقنا اللي هو x ناقص y راح تكون عندي 2m ناقص 2n وبتساوي 2 في m ناقص n، فإذا الجواب راح يكون عندي زوجي، ف x و y ما راح يكونوا أعداد زوجية الاثنين. بالنسبة إنهم يكونوا الاثنين أعداد فردية، لو فرضنا x اللي هي k و y اللي هي j، راح يكون عندي قيمة x لما تكون عدد فردي اللي هي 2m زائد 2k ناقص 1، وعندي y راح تكون 2j زائد 1. تعالوا نطبق x ناقص y، راح تطلع عندي 2k زائد 1 ناقص اللي هو 2j زائد 1. 1 ناقص 1 راح تروح مع بعض، وبيضل عندي 2k ناقص 2j، وبيطلع عندي 2 في k ناقص j، وهذا الجواب كمان زوجي. فإنهم يكونوا الأعداد اثنين فرديات هذا الحكي كمان ما راح يزبط. فإذا الحل الوحيد عندي إنه x زوجي مثلا أو y زوجي، والثانية راح تكون فردي. فإذا لو تفرجت على الخيارات اللي موجودة عندي، الخيار رقم 1 اللي هو x في y، وإحنا بنعرف إنه واحد منهم زوجي والثاني فردي، فرح يطلع الخيار صحيح، لأنه في واحد منهم مضروب باثنين أو بقسم على 2، فإذا الجواب راح يكون عندي زوجي. بالنسبة للخيار الثاني واللي هو x تربيع زائد y تربيع، احنا بنعرف انه واحد منهم زوجي والثاني فردي، فاذا مجموعهم مع بعض راح يطلع عدد زوجي زائد عدد فردي، وهذا الحكي بيعطيني عدد فردي، فاذا كمان صحيح الجواب. بالنسبة لرقم 3 واللي هي x زائد y الكل تربيع، هو بحكي لي انها عدد زوجي. احنا عندنا عدد زوجي زائد عدد فردي راح يعطينا عدد فردي تربيع راح يعطيني عدد فردي، فإذا الجواب الصحيح هون راح يكون odd اللي هو فردي مش زوجي. فلما بطلع على الخيارات لازم يكون عندي 1 زائد 2 هو الجواب الصحيح، والجواب الصحيح إذا هو D. تعالوا نشوف السؤال رقم 37. السؤال رقم 37 بيحكي لي يوم الاثنين كان سعر الافتتاح تبع ستوك معين $100، وقت الإغلاق كان السعر 110. يوم الثلاثاء سعر الإغلاق كان 10% زيادة عن سعر الإغلاق تبع يوم الاثنين. يوم الأربعاء 10% أقل من سعر الإغلاق يوم الاثنين. يوم الأربعاء كان زيادة بالسعر واللي هي 4% زيادة عن سعر الإغلاق تبع يوم الثلاثاء. فبطلبني بالسؤال كم نسبة التغيير
بسعر السهم من يوم الاثنين الافتتاح إلى يوم الأربعاء ساعة الإغلاق. أول إشي بعمله اللي هو 110 ضرب 10% وبتساوي 11. هاي اللي هو الخسارة تبعت يوم الثلاثاء، فإذا 110 ناقص 11 تطلع عندي $99 اللي هي ليوم الثلاثاء. بالنسبة ليوم الأربعاء انخفضت 4% عن 99، ارتفعت 4% عن 99، فعندي 99 زائد 99 ضرب 4%. الجواب بيطلع عندي 99 زائد 3.96 وبيطلع 102.96. هاي ليوم الأربعاء. فإذا يوم الأربعاء الإغلاق ناقص اللي هي الافتتاح تبع يوم الاثنين 102.96 ناقص 100 تطلع $2.96. ولما بطلع على الأجوبة أقرب جواب عندي ل 2.96 اللي هو 3، اللي هو تقريبا 3%. فإذا الجواب الصحيح راح يكون عندي هو دي. تعالوا نشوف السؤال رقم 38. بالسؤال رقم 38 بحكي لي بالمستوى الديكارتي اللي موجود معنا بالصورة في النقاط O و P و Q راح تكون بتعبر عن مواقع لتطوير بنايات. في محطة للحرائق راح تنحط بمكان يكون متساوي المسافات مع جميع النقاط هاي، فهو بطلبني شو هي النقطة هاي. خلينا بس هنا نوضح الصورة. 0 0 النقطة الأولى، النقطة الثانية اللي موجودة عنا واللي هي 4 0، والنقطة الثالثة اللي موجودة عنا 0 6. إذا بدي أشوف النقاط بين على اللي هو الخط واي بين 0 0 و 0 6 فأكيد راح تكون عندي واللي هي 0 3. فإذا النقطة اللي بين هاي وهاي لازم تكون على الخط اللي موجود واللي هو يساوي المعادلة تبعته واي بتساوي 3. أما بالنسبة للنقاط 0 0 و 4 0 فالمسافة بيناتهم المتوسطة راح تكون 2 واللي هي 2 0. راح يكون على امتداد الخط النقطة بيناتهم. فتقاطع الخط اللي هو y تساوي 3 و x تساوي 2 واللي هو 2 3، هيك بتكون المسافة متساوية بين 2 3 وكل النقاط اللي موجودة واللي هي O و P و Q. فإذا الجواب الصحيح راح يكون عندي هو E. خلونا نشوف السؤال رقم 39. بالسؤال رقم 39 بحكي لي بده المحيط بالمترات لقطعة أو حديقة مستطيلة الشكل، العرض تبعها 6 ومساحتها نفس مساحة ملعب مستطيل وهو كمان 16 ب 12 متر الطول والعرض تبعه. فإذا لو حسبنا إنه L هي الطول تبع الحديقة، لما باجي بحسب المساحة واللي هي بتساوي الطول بالعرض أو العرض بالطول، فإذا للحديقة راح يطلع عندي اللي هو 6 ضرب L، وبالنسبة للملعب راح تكون 16 ضرب 12، وهاي المساحتين متساويات. فإذا 6L بتساوي 16 ضرب 12 على 6 على 6 بيطلع عندي L بتساوي 32. هيك حسبنا اللي هو طول الحديقة. لما بدي أجي أحسب المحيط راح يطلع عندي المحيط اللي هو مجموع الأضلاع كلياتهم واللي هو بيساوي 2 بالطول زائد العرض. فإذا 2 ب6 زائد 32 والجواب بيطلع عندي 76. فالجواب الصحيح هو دي.
تعالوا نشوف السؤال رقم 40. السؤال رقم 40 بحكي لي 1 ناقص 0.5 صفار 1 بتساوي أي من الخيارات اللي موجودة عندي. طبعا احنا فاهمين انه الجواب راح يكون 0.6 هو الجواب الصحيح، بس أي من الخيارات اللي موجودة عندي بيساوي هذا الرقم. راح نيجي ونجرب من رقم A. عندي 1.01 مضروبة ب 0.2. هاي شو بتساوي عندي؟ 1 زائد 0.01 مضروبة ب 0.9. الجواب 0.9 زائد 0.09، فإذا الجواب 0.49 والجواب غلط. باجي على B بحكي لي 1.11 مضروبة ب 0.9، فإذا شو بيطلع عندي؟ 1 زائد 0.1 زائد 0.01 كل هاي مضروبة ب 99، بيطلع عندي الجواب 0.9 زائد 0.09 زائد 0.029، والجواب بيطلع عندي 1.0989، فإذا كمان مش جواب صحيح. بالنسبة لسي عندي 1.01 مضروبة ب 0.39، بيطلع عندي 1 زائد 0.01 مضروبة ب 0.39، بيطلع عندي الجواب 0.39 زائد 0.339، والجواب بيطلع 0.69، فإذا هو الجواب الصحيح، وعندي سي هي الجواب الصحيح. إن شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو. إذا كان في عندك أي استفسار اكتب لي إياه بالتعليقات وراح أرد عليك في أسرع وقت ممكن. اشتركوا معنا بالقناة وفعلوا زر الجرس. كان معاكم زيد من قناة كهربجي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.